لا تشتم، فالشتيمة تعلي من شأن الآخر وتقلل من شأنك. لا تعر الناس الفارغين اهتماما، دعهم وشأنهم، فالفارغ لا يمتلئ مهما حاولت. لا تمسك بيد أحد لتعلو به فوق مستواه الطبيعي، قد يشد بك إلى الأسفل مكانه الطبيعي. لا تتجمل لتعجب أحد، لا تتغير لترضي أحد، فمن يحبك سوف يحبك على ما أنت عليه. لا تلم بعض الناس على قلة وفائهم، فالوفاء يا عزيزي لا يدرس، فأما أن يكون أو لا يكون. تعال عن الصغائر، اقفز إلى فوق وانظر من فوق وسوف ترى، كل بحسب حجمه الحقيقي. لا تجادل كاذبا، اتركه أسير كذباته وحلق حرا بعيدا عنه. لا تتوقع أن يبادلونك الخير بالخير، فاقد الشيء من أين يأتي به؟ انسحب فورا عندما ينحدر الحديث أو الجدال إلى مستوى لا يليق بحضورك. لا تثرثر، اجعل كلامك من ذهب وسكوتك من أحجار نادرة لا تقدر قيمتها إلا بعد حين. كن أنت بكل الأحوال، بحلوك ومرك. لا تنزلق مهما بدا القعر جميلا ومغريا ومسليا، في النهاية إنه ليس إلا قعر، وساكنوه لن تسعفهم مئات الجرافات ليرتفعوا. وشكراً.